ملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما بسم الله الرحمن الرحيم إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا بسم الله الرحمن الرحيم عن جابر بن عبد الله الأنصاري عن فاطمة الزهراء عليها السلام بنت رسول الله قال سمعت فاطمة أنها قالت دخل علي أبي رسول الله في بعض الأيام فقال السلام عليك يا فاطمة فقلت عليك السلام قال إني أجد في بدني ضعفا فقلت له أعيذك بالله يا أبتاه من الضعف فقال يا فاطمة ائتيني بالكساء اليماني فغطيني به فأتيته بالكساء اليماني فغطيته به وسرت أنظر إليه وإذا وجهه يتلالأ كأنه البدر في ليلة تمامه وكماله صلوات محمد وآل محمد فما كانت إلا ساعة وإذا بولدي الحسن عليه السلام قد أقبل وقال السلام عليك يا أماه فقلت وعليك السلام يا قرة عيني وسمرة فؤادي فقال يا أماه إني أشم عندك رائحة طيبة كأنها رائحة جدي رسول الله فقلت نعم إن جدك تحت الكساء فأقبل الحسن نحو الكساء وقال السلام عليك يا جداه يا رسول الله أتأذن لي أن أدخل معك تحت الكساء فقال وعليك السلام يا ولدي ويا صاحبه ذي قد أذنت لك فدخل معه تحت الكساء صلوات محمد فما كانت إلا ساعة وإذا بولدي الحسين عليه السلام قد أقبل وقال السلام عليك يا أماه فقلت وعليك السلام يا ولدي ويا قرة عيني وسمرة فؤادي فقال لي يا أماه إني أشم عندك رائحة طيبة كأنها رائحة جدي رسول الله فقلت نعم إن جدك وأخاك تحت الكساء فدنا الحسين نحو الكساء وقال السلام عليك يا جدا والسلام عليك يا من اختاره الله أتأذن لي أن أكون معكما تحت الكساء فقال وعليك السلام يا ولدي ويا شافع أمتي قد أذنت لك ودخل معهما تحت الكساء وأقبل عند ذلك أبو الحسن علي بن أبي طالب عليه السلام وقال السلام عليك يا بنت رسول الله فقلت وعليك السلام يا أبا الحسن ويا أمير المؤمنين وقال يا فاطمة إني أشم عندك رائحة طيبة كأنها رائحة أخي وابن عم رسول الله
فقلت نعم ها هو مع ولديك تحت الكساء. فأقبل علي نحو الكساء وقال السلام عليك يا رسول الله، أتأذن لي أن أكون معكم تحت الكساء؟ قال له وعليك السلام يا أخي ويا أبتي وحليفتي وصاحب اللواء، قد أذنت لك. فدخل علي تحت الكساء صلوات محمد عليه. ثم أتيت نحو الكساء وقلت السلام عليك يا أبتاه يا رسول الله، أتأذن لي أن أكون معكم تحت الكساء؟ قال وعليك السلام يا بنتي ويا بضعتي، قد أذنت لك. فدخلت تحت الكساء فلما اكتملنا جميعا تحت الكساء أخذ بي رسول الله بطرفي الكساء وأمر بيده اليمنى إلى السماء وقال اللهم إن هؤلاء أهل بيتي وحافتي وحامتي، لحمهم لحمي ودمهم دمي، يؤلمني ما يؤلمهم ويحزنني ما يحزنهم. أنا حرب لمن حربهم وسلم لمن سلمهم وعدو لمن آداهم ومحب لمن أحبهم. إنهم مني وأنا منهم، فاجعل صلواتك وبركاتك ورحمتك وغفرانك ورضوانك علي وعليهم، وأذهب عنهم الرجس وطاهرهم تطهيرا. وقال الله عز وجل يا ملائكتي ويا سكان سماواتي، إني ما خلقت السماء مبنيا ولا أرضا مدحيا ولا قمرا منيرا ولا شمسا مضيا ولا فلكا يدور ولا بحرا يجري ولا فلكا يسري إلا في محبة هؤلاء الخمسة الذين هم تحت الكساء. فقال الأمين جبرائيل يا رب ومن تحت الكساء؟ فقال عز وجل هم أهل بيت النبوة ومعدن الرسالة، هم فاطمة وأبوها وبعلها وبنوها. فقال جبرائيل يا رب أتأذن لي أن أهبط إلى الأرض لأكون معهم سادسا؟ فقال الله نعم قد أذنت لك. فهبط الأمين جبرائيل وقال السلام عليك يا رسول الله. العلي الأعلى يقرأك السلام ويحثك بالتحية والإكرام ويقول لك وعزتي وجلالي إني ما خلقت السماء مبنيا ولا أرضا مدحيا ولا قمرا منيرا ولا شمسا مضيا ولا فلكا يدور ولا بحرا يجري ولا فلكا يسري إلا لأجلكم ومحبتكم، وقد أذن لي أن أدخل معكم، فهل تأذن لي يا رسول الله؟ فقال رسول الله وعليك السلام يا أمين وحي الله، إنه نعم قد أذنت لك. فدخل جبرائيل معنا تحت الكساء فقال لأبي إن الله قد أوحى إليكم يقول إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. فقال علي لأبي يا رسول الله أخبرني ما لجلوسنا هذا تحت الكساء من الفضل عند الله. فقال النبي صلى الله عليه وآله والذي بعثني بالحق نبيا واصطفاني بالرسالة نجيا، ما ذكر حضرنا هذا في محفل من محافل أهل الأرض وفيه جمع من شيعتنا ومحبينا إلا ونزلت عليهم الرحمة وحفت بهم الملائكة واستغفرت لهم
إلى أن يتفرقوا. فقال علي عليه السلام: إذن والله فذنا وفاذ شيعتنا ورب الكعبة. صلوات وقال بي رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: يا علي والذي بعثني بالحق نبيا واصطفاني بالرسالة نجيا، ما ذكر خبرنا هذا في محفل من محافل أهل الأرض وفيه جمع من شيعتنا ومحبينا وفيهم مهموم الله وفرج الله همه ولا مغموم الله وكشف الله غمه ولا طالب حاجة إلا وقضى الله حاجته. وقال علي عليه السلام: إذن والله فزنا وسعدنا وكذلك شيعتنا فازوا وسعدوا في الدنيا والآخرة ورب الكعبة. صفحہ اللہ کی قبولیت کے لیے بآواز بلند صلوات. التماس دعا. اللہم صلی علی محمد و آل محمد. یا اللہ یا رحمان یا رحیم. پروردگار ان ایام شہادت امیر المومنین علیہ السلام کے صدقے میں تلاوت قرآن، تلاوت حدیث قصہ اور آج کے صف ازا جتنا بھی نظر نیاز کا اہتمام ہوا، بانیان صف ازا نے جتنا اہتمام کیا، اس تمام کو اپنی بارگاہ مقدس میں منظور فرما. پروردگار اس کے علاوہ جو قرآن مجید کا 2 مرتبہ ختم کیا گیا، 1000 مرتبہ درود شریف، 1000 مرتبہ کلمہ، 1000 مرتبہ اللہ اکبر کا ذکر کیا گیا، استغفر اللہ سبحان اللہ کا 1000 مرتبہ ذکر کیا گیا. پروردگار یہ تمام تلاوت قرآن، تلاوت حدیث قصہ، یہ ذکر محمد و آل محمد، یہ تمام پاکیزہ ورد اپنی بارگاہ مقدس میں منظور فرما. پروردگار یہ تمام اہتمام ہدیہ انبیاء و مرسلین، شہداء و صدیقین و صالحین، اصحاب کرام، امہات المومنین، اولیاء کرام، بالخصوص امیر المومنین، امام المتقین، مولا کائنات حضرت علی علیہ السلام ابن ابی طالب علیہ السلام کی مقدس بارگاہ کی جانب ہدیہ کرنے کے بعد اس کا ثواب راجہ سجاد حسین صاحب کے خانوادے قبیلے کے جتنے بھی مرحومین و مرحومات ہیں ان تمام کے نامہ اعمال میں، اور بالخصوص ان کے والد مرحوم راجہ عدالت حسین صاحب مرحوم و مغفور کے نامہ اعمال میں درج فرما. پروردگار اس کا ثواب مختار بی بی مرحومہ، رحمت بی بی مرحومہ اور اس کے علاوہ جو مرحومین ہیں ان کے نامہ اعمال میں درج فرما. پروردگار ان تمام مرحومین و مرحومات اور حاضرین کے جملہ مرحومین و مرحومات کو امیر المومنین علیہ السلام کی شفاعت نصیب فرما. پروردگار اس گھر پر اپنی رحمات اور برکات کا خصوصی نزول فرما. پروردگار راجہ سجاد حسین صاحب، ان کے تمام بھائیوں اور ان کے ساتھ جو بھی دامے درمے قدمے سخنے زبانی فکری مالی جسمانی جانی تعاون کرنے والے مومنین ہیں، ان تمام کی توفیقات خیر میں اضافہ فرما. پروردگار ان تمام کی عزت جان اور مال میں اضافہ فرما. پروردگار ان تمام کے گھروں پر اپنی رحمات اور برکات کا خصوصی نزول فرما. پروردگار بالخصوص بیمار کربلا کے صدقے میں راجہ سجاد حسین صاحب کو صحت و سلامتی عطا فرما. پروردگار ان کا جو بھی مرض تکلیف بیماری پریشانی ہے اسے رفع اور دفع فرما. پروردگار ان کے کاروبار میں دن دگنی اور رات چوگنی ترقی عطا فرما. پروردگار بالخصوص ان کی والدہ کو صحت و سلامتی کے ساتھ درازی عمر عطا فرما. پروردگار اس کے علاوہ جو ان کے معاونین ہیں راجہ شکیل صاحب، راجہ جمیل صاحب، راجہ خلیل صاحب، ان تمام کے کاروبار میں وسعت اور برکت عطا فرما. پروردگار ان کی پریشانیوں کو دور فرما. پروردگار خوشام حیدر سمیت
ان کے جتنے بھی بچے امتحانات دے رہے ہیں ان تمام کو دینی اور دنیاوی امتحانات میں کامیابیاں عطا فرما۔ پروردگار ان کی اور حاضرین کی جملہ حاجات شرعیہ کو اپنی بارگاہ میں منظور فرما۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم برحمتک یا ارحم الراحمین بحق محمد وآلہ الطاہرین، بآواز بلند صلوات۔ اللہم